في الفيديو اللي فات كنا شفنا كيفاش نديرو ال formatting ديال شي جدول، يعني كيفاش نكبروه، نصغرو الخط، كيفاش نلونو الخط، كيفاش نلونو الخلفية ديال الخط، المهم كيفاش نزوقو الجدول. في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد جوج حوايج مهمين بزاف اللي هما ال sort وال filter. هاد الحوايج هادو تيكونوا مهمين بزاف فاش يكون عندك شي جدول طويل بزاف، ضروري ما تحتاج تخدم بهم. دابا تخيل معايا عندك جدول فيه العشرات والمئات البيانات، ولكن مرتبين بشكل عشوائي، يعني تتلقى معلومات مستفين وصافي. بغيتي شي طريقه ترتبهم مثلا على حساب الحروف، مثلا من A ل Z ولا من Z ل A، ولا الا بغيتي دير فلتر مثلا تعزليه، مثلا المثال تخدمو عليه ديما ديال هذا ديال السميات والعمر والمدينه، كل واحد فين تزاد. مثلا بغينا نفلتروي الناس اللي ساكنين في كازا ولا الناس اللي ساكنين في مكناس، كيفاش تعرف كيفاش نقادوه بهاد الطريقة غادي توفر عليك الوقت، بلاص ما تبقى تلقى الجدول مثلا تيكون جدول طويل بزاف واش تبقى تبقى كامل باش تقدر تختار داكشي اللي باغي، تدير هاد ال filter وال sort باش تهني راسك. ندوزو دابا نشرحو شنو هو ال sort. اول حاجة ال sort هو يعني ترتيب البيانات، يعني اي بيانات يكون عندك كيفاش ترتبهم. مثلا بحال دابا عندنا الجدول هنايا تلقاهم السميات والعمر والمدينه، بحال تلقى هنا السميات ديال الناس بصار، احمد، رشيد، تلقى يعني ما عندهمش شي ترتيب اللي مكان. مثلا هنا بغينا نرتبوهم مثلا من A ل Z، شنو نجيو؟ غادي نجيو لهنا نسيليكسيونيو الجدول كامل ولا ندير نوقعو على شي خانه هنا ونديرو contrôle A باش تسيليكسيوني ال table كامل. تجي الفوق لهاد البلاصة تلقى data، تتوقع عليها، تجي لهنا sort range، تجي لهاد البلاصة مثلا دابا انا داير ال colonne B. دابا حنا بغينا مثلا ال A، هي دي تمشي تسيليكسيوني هنايا مثلا البلاصة ديال هنا وتجي دير contrôle A وتجي data. ها انت دابا هنا وجات colonne A، ولا تجي لهاد البلاصة ها هي تجي نعزلوها بحال هكا. بحال دابا هنايا هما عندنا البلاصة ديال name، ها هي دابا هنايا A to Z ولا Z to A، نختارو A to Z، نديرو ال sort. هانتوما لاحظتو هنا غادي تبان لكم انوار اللي بدا A، هنا A عاوتاني اللي مور D K M M R S Y، ها هما تيمشيو بالحروف، يعني من A to Z. بنفس الطريقة تقدر دير حتى الاخر. مثلا هنا بغيتي ترتبهم على حساب العمر، شكون الصغير شكون الكبير، نجيو عاوتاني نفس الطريقة نسيليكسيونيو هنايا الخانة ديالها، ندير contrôle A باش تسيليكسيوني ال table كامل، نجيو لل data sort range ها هي، نهبطو لهنا عاوتاني نفس الطريقة نسيليكسيونيو هاديك، غنجيو لهنا نعزلو ايج ها هي باش نديرو العمر. هنا دابا غادي نديرو من الصغير للكبير ولا من الكبير للصغير، نختارو مثلا من الكبير للصغير، ها هي نديرو ها هي. دابا شنو جاتنا هنا؟ 29 الاولى، 26، 23، 21، حتى هبطي حتى 16. بهاد الطريقة اللي نكونو شرحنا كيفاش نرتبو البيانات اللي عندك في الجدول. دابا الجدول صغير بحال هكا متتبانش الفائدة ديالو، ولكن الا كان جدول كبير بزاف، يعني جدول كبير، غادي تبان داك الساعة الفائدة ديالها، غادي تحتاجها بزاف. وندوزو للشرح الفلتر. شنو هو اول حاجه؟ شنو هو الفرق ما بين ال filter وال sort؟ ال sort كما قلت لكم كيرتب البيانات، اما الفلتر تيحيد الحاجة اللي تيحيد المعلومات اللي ما تجيش تخدم بهم، تخلي البيانات اللي تخدم بهم. مثلا هنايا بحال دابا انا تنخدمو هنايا في الجدول ديال السميات والعمار والمدينه، مثلا بغينا غير المعلومات ديال الناس اللي ساكنين في كازا، غادي نجيو نديرو الفلتر بحال دابا هنايا هكا، نجيو data بحال هكا، هاي create filter، ونجيو هنايا بحال دابا هنا. ها نتوما دابا الا جينا لهنا لل city، غنجيو مثلا نحيدو هذا، نحيدو هذا، نحيدو هذا، ونحيدو، نخليو كازا بحال هكا، نديرو OK. ها هما دابا طلعوا لي هنايا اللي في كازا، الناس اللي في كازا اللي طلعوا لي. مثلا بغينا غير مكناس، نجيو عاوتاني هنا نحيدو كازا، نديرو مكناس، ها هي مكناس، لا نحيدو، ها هي مكناس. ها هما عاوتاني الناس ديال مكناس هما طلعوا لك هنايا. هانتوما كما تشوفوا راه هذه هي الثانية وهذه راه كانت في الخامسه، يعني كاينه ثلاثة واربعة وخمسه، وكانوا ما عندهم كي الناس ديال مكناس وحطهم لك هنا صافي. عاوتاني هنايا مثلا نحيدو مثلا ندير هادي ونجيو للعمر، لا نديرو هنا انا ندورو كامل هادو ها هما، ونجيو لبلاصة العمر، نجيو لهنا مثلا نديرو ليهم غير هادو، نحيدو هنا نخليوهم من 18 ل 21، من 17 ل 21، ها هما دابا هانتوما هنايا، يعني من فوق 21 تحيدها. تقدر عاوتاني دير في السمية، تقدر تعزل شي سميات وسميات العمر عاوتاني تقدر دير مثلا فوق 18 عام ولا مثلا هي تحت 20 عام، تقدر عاوتاني في المدونة تقدر تعزل المدينة اللي بغيتي. بهاد الطريقة غادي تخليك تخدمي بالبيانات اللي محتاج، الحاجة اللي ما محتاجة صافي تبقاش باينة عندك. عاوتاني الا بغيتي ترد الاصل غتجي عاوتاني سيليكسيوني table كيما درنا وتجي هنا. نديرو ريموف، هي تحيدات. صافي، دابا ولا جدول عادي كما هو. بهاد الطريقة غادي ترتب الجدول ديالك وتقدر تعزل داكشي اللي باغي تخدم به. في نفس الوقت غادي تربح الوقت، بلاص ما تبقى عاد تقلب على كل واحد وتعزل، تدير ال filtre وال sort، صافي تتهني راسك. وهادشي ما كان، تهلاو.